فبعد تسجيل الدخول إلى حسابكم نقوم بالذهاب إلى هنا الإعدادات، ثم بعد ذلك يتم توجيهنا إلى هذه الصفحة، وللإشارة يمكنكم تغيير اللغة من هنا. أعزائي المشاهدين، شكرا لكم على المتابعة. إذا كان لديكم أي استفسار لا تترددوا في التواصل معي عبر بريد صفحتي على فيسبوك أو من خلال حسابي إنستغرام. ستجدون الروابط أسفل الفيديو، ولا تنسوا كذلك الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس لكي تتوصلوا بإشعار كلما وضعت فيديو جديد.